السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ في أحد فيديوهاتي السابقة تطرقت لموضوع تنوع مصادر الدخل، فحبيت أوضح لكم شغلة. حلو إنك تنوع مصادر الدخل، لكن أول تميز في الشيء ووصله لذروته، وبعدين تنوع في نفس النطاق اللي انت فيه. مثل ما قلت قبل، capitalize on it. يعني ما يصير تفتح أكثر من مشروع في وقت واحد، وكل واحد ما له دخل في الثاني ولا ما له شغل في الثاني، وتتوقع انك بتصير مليونير في يوم وليلة. لا اخوي، انت هاللون بتشتت روحك وتفكيرك في كذا شيء وكذا مكان، وبتطلع الشيب من راسك، مثل ما نقول حبة حبة او آستة آستة. عندي لكم مثال دايما اقوله، فحبيت اشارككم فيه. اذا عندكم حريق في مكان واحد بتقدر تركز عليه وتطفيه، لكن إذا كان عندكم في كذا مكان ما يمديك تطفي كل الحرايق. خلوني أذكركم بقصة مشهورة وأنا متأكد أن الكل يعرفها. قصة شركة كانت على وشك الإفلاس، واليوم هي إحدى أكبر شركات العالم. في 1995 اكتسحت مايكروسوفت العالم بنشر ويندوز 95 اللي قضى على كل المنافسين، ومن ضمنهم شركة أبل. في هالأثناء الكل توقع سقوط شركة أبل وتسريح كل الموظفين، لأن تدهورت حالة الشركة وقاموا يفتشون موظفينهم، وتموا على هالحالة إذا ما خاب ظني قريب السنتين. كل المحللين قاموا ينصحونهم ببيع الشركة، وكانوا هم بنفسهم يجهزون لإعلان الإفلاس. إلا أن يوم ظهر أحد المؤسسين وقال خلونا نعطي الشركة فرصة ثانية، وتعرفونه من هو، اللي هو ستيف جوبز. تفاجأوا كل المحللين من وراء هالقرار، وقاموا يخمنون ايش بيسوي ستيف. هل بينتج منتج جديد، او هل بيدش في مجال غير مجاله؟ لكن اللي سواه ستيف انه رجع للمنتج الرئيسي وتميز وركز فيه، اللي هو الكمبيوتر الشخصي، بيرسونال كمبيوتر، سمبل اند ايزي. هالشيء خلاه يقلل التكاليف إرادياً، لأنه قل التخزين في المستودعات. بديهياً إذا أنا عندي أكثر من منتج، عندي أكثر من مستودع واحد، لكن إذا منتج واحد، مستودع واحد، أحط فيه كل المنتجات. واستناد بالعمالة الآسيوية مثل ما سوت غيره من الشركات، لأنها الأرخص. المراد من الموضوع هو أنك تتميز في اللي تسويه، وبعدين نوع مصادر دخلك في نفس نطاق عملك. مثال، أعطيكم مثال بسيط. إذا أنت كنت تاجر سيارات، الله منعم عليك، الحمد لله، الله يزيدك ويبارك لك، افتح لك مغسلة سيارات، افتح لك جراج سيارات، شيء سيم لاين اوف بزنس، مو تطلع لي تسوي لك شيء ثاني. المثال يقول لو تجري جري الوحوش غير رزقك ما تحوش. نشوفكم على خير إن شاء الله.